بالقيل والقال والنقنقة، هاي سوالف عيب. احيانا شاب متدين ياخذ له مدة يصلي وخوش ولد، اثروا عليه ربعه، ها من تالي انت صاير متدين، ها كان انت مو مسوي ذيك السالفة، ها كان انت مو قبل تسمع يابا ابتليت قبل اسمع اغاني بلوى ابتليت، ها كان انت مو هيك، هذا يظل ينق براسه من لما يطلع من الدين. هذا عيب. اللي حاط ايده بيد علي الاكبر ما يهتم بالقيل والقال وسوالف الناس وقالوا وحكى وكذا، خلاص احنا على حق، خلاص لف راسك ونام، في يريد يصير خليه يصير. ما دام انت على حق لا تفكر هام وجماعتي يزعلون، خليه يزعلون. فليتك تحلو والحياة مريرة، وليتك ترضى والأنام غضاب، وليت الذي بيني وبينك عامر، وبيني وبين العالمين خراب. إذا صح منك الود فالكل هين، وكل الذي فوق التراب تراب. إذا أنت على حق خلي يحجون، على الله يحجون، على رسول الله حجوا، على الأئمة حجوا، على المراجع حجوا، على العلماء حجوا، أنت على حق خلاص.